عيوني، هسه نشيك عيونك ونشوف. اي والله ولا اقدر اقرا. نهائي؟ ابد. صار لك ايش قد ما فاحص؟ هواية والله دكتورة. okay. بس دلوني عليك. الله يخليك. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. ان شاء الله. اول شيء نعم. نخلي هذه هنا. هاي اليمنى قمت ما اشوف بيها. هو انا ما اريدك تشوف بيها. اي. يعني حتى نفحص اليسرى. نعم. نشيك اول عدسة هسه. بعدني اليمنى ما دا اشوف بيها. عيوني هو انا دا اريد اشيك اليسرى. أي. هسه اول وحده شلون دا تشوفها؟ باليمنى ما دا اشوف. عيوني اني ادري. ها. ادري انت ما دا تشوف بيها، بس انا دا اريد اشيكها. اول وحده ايش دا تشوف؟ دا اشوف ثلاث شنداخات. ثلاث عوادين منها رايحات عليك. okay. إيه. قولي جواها. جواها وحده صار شناديخها لي فوق. زين. ووحده شناديخها منا. منا يعني بهذا إيه. الاتجاه. بس okay. هاي اليمنى ما دا اشوف بيها ترى. عيني ادري. إيه. ادري ما تشوف فيها. إيه. هسه نشيك العين الثانية. إيه. هذه العدسة. okay. خوش. نشيك العين الثانية. هسه اليسرى قمت ما اشوف بيها. هسه باليمنى بدنا نشيك اليمنى. إيه. ثالث سره. إيه. اول وحده. إيه. شنو اتجاهها؟ العوادين عليك. شنداخات يعني هيك صايرة. شنداخات علي؟ منا يعني. okay. إيه. اللي بصفها. اللي بصفها صارت العوادين اللي جوا. اي ممتاز، يعني انت تشوف كلش زين. إيه. غريبة ما تقدر تقرا. ما ادري. زين قرانا شيء بهاي المجلة. وين؟ هنا مثلا. هاي الصور. ايش تشوف؟ دا اشوف هذا ملعب. زين. اي وهذا برج. okay. اي هاي هنا حيوانات هاي. okay. إيه. اسمح لي. إيه. اقرا لي اي شيء. ما اقدر اقرا. ليش الكتابة مو واضحة عندك؟ لا واضحة. واضحة؟ اي بس ما دا اقدر. ماكو اي غواش؟ لا واضحة عندي. وليش ما تقدر تقرا؟ مو انا ما اقرا واكتب. يعني شنو؟ امي. لا ليش جاي يمي؟ مو صاحبي جيراننا هو. اجى يمك كان عيونه هيك شرك، انت مسويت له مناظر قام يقرا مثل الورد. صاحبك ايش يشتغل؟ طالب بالكلية. طالب بالكلية. إيه إيه. يعني هو متعلم يقرا ويكتب. بس كان ما يقرا، انت سويتي له مناظر قام يقرا. هسه انت جاي شو تريد مني؟ اسوي لي مناظر مثل مالات الله يخليك، حتى لو بس عربي ما اريد انجليزي اقرا. يعني قوم اطلع برا. الظاهر انت مو انت يجوز غير وحده، هو طالع عنوان غلط، انت ما تدبريها، والله من شفتك قلت ما تدبريها. قرايه شو رادوا القراية؟ 11 points have been.